السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ كلشي بخير؟ الحمد لله. الجو اليوم ممطر غائم، كاين الغمام، يعني ربما غتصب الشتاء ان شاء الله. هادي سيرها بشوية مالك وليدي، سيرها بشوية، الخط متواصل وليدي، سيرها بشوية مالك، تبغى توصل. اخوان كنلفوا واحد جوج مواضيع، كاين عندنا جوج مواضيع غنتكلموا منهم نتكلموا فيهم ان شاء الله. الموضوع الاول، مرحبا بكم في المغرب. الموضوع الثاني هي إقالة الشرعي، إقالة الشرعي، عصام الشرعي، هي كانت مفاجأة. كلام فيه كثير، ولكن أنا نطرق ليه إن شاء الله. مرحبا بكم المغرب، هذه كنقولوها دائما، اي زائر لجا كنقول له مرحبا بك، جا عندك الدار كتقول له مرحبا بك. والمغرب حتى هو مرحبا باي زائر يجي المغرب في نطاق القانون، يعني يكون نقي، غير ما يكون سائح او مشجع. كان هناك لغط في من ناحية المونديال 2025، أن بعض الجماهير كتحدى، ولكن هذا غير كلام. وقت المعقول معقول، المغرب ما كيتفاكش، نقولها بالدارجة، المغرب ما يتفاكش إن شاء الله. لا كان كأس افريقيا في الصيف 2025، وهذا اللي كنتمناه حنا، ثقتنا في الله وفي فوزي القجع انه يتقام في 25 في الصيف، على حساب الجاليات هما يجيو يتفرجوا، والاخوان العرب يجيو يتفرجوا جميعا بدون استثناء. اللي كانت عليهم الفيزا ودارت عليهم الفيزا يديروا الفيزا، يعني راه الامور باينة، يعني billet ديال l'hôtel، billet ديال الطيارة aller-retour، عنده شحال ديال الفلوس، هادشي جاري به العمل. يعني الانسان ما يقدرش جاي المغرب جاي مشجع وما يكون جاي معاه شوية ديال الفلوس، يعني شوية قاسه، او لا ما ريزيرفيش، او لا شي واحد عارض عليه، يعني خاصو يبين يعني اش جاي يدير. كان جا مشجع فين غتبات وفين غدير، كنتي جاي طايف عند شي واحد راه غتبين ورقة الضيافة شكون مضيفك. هادشي راه جاري به العمل، وكنتمناو دوز الامور بخير، يعني تكون تظاهرة زوينة واحسن تظاهرة ان شاء الله تدوز في افريقيا 2025 الصيف ان شاء الله. وعلاش ما نديوهاش حنا ان شاء الله، نتمنوا نديوها. خلي داك الكلام ديال كولاسه الكولاسه، قجع ما القجع، مسكين هز التومه. لو كانت كولاسه كون بعدا وصلنا لل finale في كاس افريقيا، نقولوا ما نديوهاش، ولكن وصلوا لل finale. ولكن راه ما كاين لا كولاسه لا يديك لا يخليك. لعبتي الكره راك غديها، ما لعبتيش راك ما غديهاش. راه حتى هو راه جنوب افريقيا راه نيت راه الرئيس ديال الكونفدراليه الافريقية، كونفدراليه الافريقية لكرة القدم، الرئيس ديالو راه هو مشى. يعني راه من الدولة هادي ولا هاديك حتى النهاية ما وصلوش ليها، يعني ما كاين لا كولاسه لا والو. هذاك الشيء الهضرة وتمرض الراس، شوية عليك اوليدي، شوية عليك زربان، شوية عليك، داك تمرض الراس، فهمتي؟ عليين مرحبا بكم، طبقوا القانون. فوجوا مع راسكم في المغرب. المشجعين راه غيمشيو يشجعوا. عندك اخو، بغيتي عندك تبغى دير السياحه، زيد، مرحبا بك في السياحه. فوج مع راسك، شوف المناظر والمآثار وكل شيء. ما تنساش تمشي لمراكش، جامع الفنا، تمشي لاكادير، كاليفورنيا ديال المغرب، تعود الى الرمال العيون والداخله والبوصر، تاكل الحوت، فهمتي؟ تاكل الحوت وتتمتع بالشواطئ ديال الصحراء. ونتمنى كل شيء الخير. اي واحد جا المغرب مرحبا بك. ندوز الموضوع الثاني، هي اقاله عصام الشرعي. هي مفاجاه، ولكن بحال كانت هاد الهضرة كدور شحال هادي. قلنا راه الهضرة ديال الناس وصافي، يعني اشاعات. ولكن فاش ولات هاد القضية تقريبا رسميا، مازال ما تاكدت ولكن تقريبا رسميا، هنا كاينه ان ولكن ولعل. علاش بالضبط؟ علاش بالضبط هذا الوقت؟ مع العلم ان الوقت ما بقاش، يعني لا داعي للتغيير، لان الدراري داو على الشرعي وداو على الطريقة ديال التعامل معهم. ما تنساش بان الشرعي راه جاب كاس افريقيا، جاب الخزينة ديال الجامعة الملكية لكرة القدم، جاب لهم كاس وتسجلات. شكون اللي داها؟ الشرعي، عصام الشرعي. واهل الدراري الاولمبيان. يعني شوية كاين واحد الحساسيه. حنا ماشي ضد طارق، طارق سكيتيوي، لا، هو تا هو راه مدرب مزيان وعنده ما يقول وشاب، ولكن التوقيت راك لو كان تا طارق في هذا الموقف راه تا هو غنهضروا عليه. اذا كانت ديك الاشاعات كتقال ان ما كاينش هناك واحد التواصل تيربط ما بين، ماشي تواصل، يعني واحد كيدافع على وليداته، يعني الركراكي باغي الدراري من هنا من عند الشرعي، وعصام الشرعي راه محتاج الدراري ديالو لانه كونهم وباغي باش يحمر الوجه في الاولمبياد. انت لا ديتي لي سبعة الدراري، كي غيدير هو؟ راه خاصو حتى هو يبين على حنة يديه وراه تا هو كيلعب. لكن هذا هو المشكل. السي الفوزي القجاع، ما هكذا تدار الامور ولا تسير الامور. ماشي بك كاين مخرج. لكن ان كيشوفوا يديروا ديك الطريقة اللي صدقات مع الركراكي، مع اللي مشى داك المنتخب، ما تسمى كاع، نسيت ليه سميتو المدرب، وطلعت. ما تنساش بان الركراكي راه لعب اولا نفسانيا psychologiquement مع الدراري. والركراكي راه شاب لطيف ونقي في هضرته وسيد مؤدب ادب، ماشي كدافع عليه ولكن الواقع كيتقال، واللي في قلبه في لسانه. راه كتشوفوا كيفاش في المؤتمرات الصحفية راه ما كي عادي عندو، ما كيزوقش دبلوماسيه، ما عندوش ديك كما كنقولوا داك النفاق الصحفي او النفاق ديال المواقف الآنية في ذاك الوقت مع الصحافة ولا شيء. لا، هو عنده ديك الفلسفة، خرج من الدراري ديك. ديك التقنيات اللي عندهم اللي كيكتسبوها. يعني راه الدري لا ولدك لا تهليتي فيه ودائما كتجيب ليه اللعاب، راه تقول ليه سير جيب لي هذيك، راه يمشي يطير يجيب ليه، لان عارفك مهلي فيه، ما عارفك لا ما استجبتيش ليه، ما مشاش لك يقضي لك ديك الحاجه، عارف بان راه هو ما غاديش يبقى ياخذ اللعاب، يعني عارف بان راه يعني غينوض يطير واخا يكون في الفراش. تقول لي فلان، تقول لي وليدي سير جيب لي هذيك، واخا بابا، لانه عارف كتجيب ليه الحوايج. يعني لعبتي لي على داك الشيء اللي كيبغي نفسانيا. هذاك الشيء اللي دار وليد، وليد ذكي، ها ذكي، ما كان حتى شي مدرب داز لعب على النفسانيه ديال الدراري، يعني psychologique ديال الدراري. يعني كانت عنده واحد الفلسفة زوينة وبها راه وصلنا لنصف المونديال، النص في المونديال وصلنا للنص، يعني راه كانت مفاجاة للعالم كامل، ربما كانت مفاجاة حتى للجميع، حتى الفوزي حتى هو راه حتى هو راه كانت تفاجأ واش وصل له. ولكن راه هذاك عرفتي، لان الدري محنك، يعني وليد عرف اش يدير وتهيأت ليه كل الامور، يعني حتى الجميع راه هيأت ليه كل الامور، يعني داك الشيء اللي دوز وليد، يعني راه لقى الجامعة حتى هي مهيئة ليه كلشي. نرجعوا للموضوع ديالنا ديال اقاله عصام. انا في رايي والله اعلم، كنظن كاع الاخوان اللي كيتابعوني ربما يكون تما عندهم تكون طريقه اخرى ديال، يعني يفكروا بطريقة اخرى او عندهم راي اخر. ايه الشرعي راه بان في ديك التظاهرة كانوا شي اخطاء، ولكن اخطاء ماشي اخطاء، ماشي يعني التاخر في التغيير او ما لعبش هذا ولا لعبش، راه كلشي كيخطا. وليد خطا، عمو حتى هو كان خاطئ واحد النهاريات، يعني راه كاين شي مواقف الانسان ما كيبانش فيهم مزيان، يقدر يستسلم او لا تخونو ديك الثقة او لا، يعني مواقف كيوقعوا فيها اي مدرب كيف ما كان نوعه. راه لا بغيتونا حنا كاع نهضروا عليهم، اللي متبع الكره وسميتو راه غيعرف شنو هي. غتقول لي طارق راه عنده انجازات. ايوا سميتي oui، اي انا نعطيهم لك كاع، نسربهم لك وحده بمورا وحده. يعني هو دابا الان مدرب ديال المغرب الفاسي، ايه، وكان مدرب ديال الوداد الفاسي، ايه، ودرب المغرب التطواني، ايه، ونهضة بركان، ايه، والاتحاد توارقه، ايه، ودا المنتخب اقل من 19 عام، ايه، ودا الكاس مع المغرب الفاسي، يعني كاس العرش، ايه، ودا الكاس ديال الكونفدراسيه مع بركان، ايه. ولكن كان عنده حتى واحد النقيطه انه ما بانش مع الامارات. يعني كل واحد عنده، يعني تا وليد راه تا هو راه مع الوداد، مع فتح الرباطي، المونديال، في كاس افريقيا، يعني خانتو الثقه، دارت شوية الثقة في الدراري، كيصحاب الدراري كان غيصحاب الماتش غيدوز حتى البيلانتيات، علاش مشى بشوية بشويه، عطى التعليمات يمشيو بشويه، ما كاين لا هجوم لا والو. contraire اللي دار عموته، عموتة مع الاردن، يعني دخل في المنافس، دخل فيهم طول الارض، يعني بانت كل شيء. حتى هذه طريقه، ولكن تاع عموتة حتى هو مع الوداد في الكاس مونديال الاندية حتى هو ارتكب. حنا نسربوا كل شيء، كاع اللي عنده شي معلومة قال احنا الحمد لله كاع اللي متبع كره القدم راه يعرف هاد النقاط. ولكن راه حتى حنا راه كنا كنلعبوا، راه نهار كيكون نهارك راه تماركي بيوت وتلعب، تقدر توصل للنقاط حتى ل 8. 9، 8، 8:30، 9 شوية صعيبه. ولكن نهار ما كيكونش في نهارك راه تاخذ اربعة النقاط، تولي كتضربها هكوك. شوف حمد الله، حمد الله، اللهم بارك، نهار اللي جا المغرب ما راك شو كيفاش داير. ولكن دابا مع الدوري السعودي راه هو اللي في الاتحاد، راه كلشي يتكلم عليه دابا. لا تبعتوا الجرائد والمنصات التواصل الاجتماعي واليوتيوب كيتكلموا على حمد الله وداك الشيء اللي دار ذاك البيلانتي اللي داروا مع بلادو. يعني كان السي حمد الله كان دير هذيك الضربة هذيك ديرها مع واحد اخر، ماشي مع واحد حارس من ولد بلادك. خير، يعني هو راه هو حارس كبير، كان سميتو راه كان حارس كبير، ولكن وقعات ما كاين باس. انت حمد الله كان مع المنتخب ما بانش، ودابا في الدوري السعودي راه بين على حنة يديه. ندوزو يوسف النصيري. يوسف النصيري في الكاس افريقيا، اش غنقول لك، راكم شفتوا كلشي. ولكن في الدوري الاسباني راه كيمارك، راه باغا تاخذوا حتى ميلان، الله اعلم، كيقولوا الله اعلم. يا راك نهار تكون في يديك، نهار تكون في نهارك راك تماركي وتلعب مزيان. المنتخب ما كانش في ذاك النهار، يعني كان زعما كانه ماشي خايف منه، ولكن ما كانش في نهاره. خير، نرجعوا للكلام ديال الاقاله. المهم في رايي كان عليه يعطوه يكمل، خليه يكمل مع المنتخب اولمبي حتى تدوز الاولمبي، وديك الساعة نبركوا في الطبلة ونهضروا. هذا هو في رايي، انا ماشي ضد طارق ولا ضد ولا مع عصام، ولكن اللي كيهتم بالكرة والميدان الكروي كيعرف بان التدريب، ان تغيير المدرب في واحد الوقت كيكون صعيب باش تاقلم معاه، وخصوصا ان التظاهرات ديال الاولمبية قريبه. تقول لي راه طريق سكيتي، الطريق راه غي يعني مدرب محنك. اي بعض الخطر كيكون المدرب محنك، ولكن باش اللعابه يستجبوا ليه كتكون طريقته ديال اللعب ديالو، هو كيفاش كيلعب، اش من طريقه كيلعب بها. ما تقوليش الدراري راه فيها تم غي يستوعبوا داك الشيء للمدرب، يعني شويه. انا كان في رايي هو هذا، والله اعلم. انتم الاخوان اللي كتابعونا غيكون عندكم راي، راه ما مع هذا ما ضد هذا، كلهم ولاد البلاد، كاع راه كلهم كنبغيوهم وعزازين علينا. انا ما غاتش غنعرف الطوسي في ما بقاش كنبقى نسمع به، ما عرفتوش فين اش من بلاصة كيدرب، اش من اللي كيعرف الطوسي اش كيدرب يكتبها لينا. الزكي يمكن مع شي منتخب في افريقيا، اللي عارف الزكي واش باقي مع هذاك المنتخب ولا سميتو يكتبوا لينا. حنا الدراري ديالنا، المدربين ديالنا المغاربة كنبغيوهم كاملين، ما عندنا حتى حاجه، نشجعوهم كاملين. سليماني ما بقيتش كنسمعوا عليه والو، طوسي ما بقيناش كنسمعوا عليه والو، عموت عارفينو دابا. كنبغيو نتحروا الاخبار ديالهم ونشجعوهم ان شاء الله. اخواني، الا كان عندكم شي راي، شي واحد شي راي او متخالف، يعني عنده راي اخر، يكتبوا لنا وفيها باس، غنتناقشوا هذه المسائل وغنشد المسائل كاملين، ان شاء الله غندير المباشر، ولو ان المباشر عندك كيجي في وقت ماشي تلهي، يعني مع نص الليل الناس ناعسه على حسب التوقيت، او اللي كيكون الانسان عيان ولا سميتو. وغادي نشرحوا هذه المسائل وغناخذ دوك النقاط ديالكم ونتكلموا فيهم بالواحد بواحد ان شاء الله. ما تنساوش الاخوان ال like باش والتشجيع والاشتراك باش يوصل للجميع، ونهضروا في هذه المسائل، لان الكره القدم المغربية راه شي الكره ديال المغرب، كرة القدم المغربية كتهم جميع المغاربة، ماشي الجميع، ماشي غير الجميع بوحدها، لا راه كاع المغاربة، كاع المحللين وجماهير والمسؤولين على كرة القدم، كل شيء عنده الحق يهضر على الكرة. تقول رأيك، يعني ما كنفرضوش، كنقول رأيي. كاين شي حوايج حنا كنطلبوا من الجامعة تخرج بلاغ وتفسر، يعني تقنعني انا مثلا، تقنعني انا، ما يعني ما جاني التغيير ماشي في وقته، تقنعني تقول هكذاك، راه من حقي تنتساءل، تقنعني تقول لي هاش كاين واش كاين. الا كانت هذيك الاشاعات ديال ان ديال الدراري شي يعني المنتخب الاول باغي شي دراري من الاولمبي، والمدرب الاخر باغي دوك الدراري ديالو لان كيعتمد عليهم، الا كان هذا هو المشكل او لا ما سميتو، راه سالو، راه القضية سهلة باش تحل، فهمتي؟ سهلة باش تحل. ما تنساش، وكنتمنى لهم كلهم الخير، كاع المدربين. عصام في حالة كانت هاد الاشاعات صحيحه، ما تنساش بالله راه شوف راه اي فريق يقدر يعيط عليك فيه. هذه خذها مني كرأيي انا صح، انا كنظن الله اعلم قدر حتى اي منتخب شي دولة غيعيط عليك، لانك اكتسبتي واحد الخبرة كبيرة يعني، وخديتي كأس ديال افريقيا اقل من 23 ووصلتهم، يعني عندك خبره كبيرة كبيره. راه شي من نتفاجئوش لا كانت شي دولة، شي منتخب، شي دولة تعيط عليك تدربها. نتمناوك الخير، تاخذ تجربه اخرى. لا كان داكشي اللي كيتهضروا عليه دابا راه صحيح. اخواني طولنا، وحيد داك الرقاص من تمايا. اخوانا طولنا، هذاك السيد حل طوموبيلتو، انتم شدنا كاع الطريق. يعني تولي كتهز بيديك، دير شي حاجة بالله، راك الاحترام القانون السير راه مزيان، دير شي حاجة فوق داك ال capot ديال سميتو، هذاك كيبيع الحوت هذاك، فهمتي؟ كيبيع الحوت في الطوموبيل ودير على حساب الشتا دايرك قدام، ولكن ماشي قانوني. انت راه شديتي كاع الطريق كاملة، ما بغيتي تبيع تشري في الحوت، خرج الطريق شوية للور او شد شي بلاصة parking وبقى ماشي وسط الشارع. كاينين اللي كيخترقوا الطريق، فهمتي؟ كاين اللي كيخرق القوانين، راه كنعرفوا، راه كاين، حقاش هنا في هاد ال zone كنعرفوا بعضياتنا. علينا لا عندكم شي راي اخر يا اخوان، كتبوا لينا التعليق، وحاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله في نقدر نخصص شي وقت مباشر ونتكلموا فيه جميع ونشاركوا. ما تنساوناش الاخوان نوصلوها حتى ل 10,000 ولا 15,000 مشارك باش نشجعوا. وهاد القناة راه ديالكم كاملين، فيها بزاف ديال المواضيع. بعض الخطرات راه غتشوفوا كاين الكره وكاين الطبيعة وكاين اي حاجة اخرى كنطرقوا لها. OK، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسونا بالاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.